السلام عليكم إخواني أخواتي. نكملوا على الشابيتر جوج من سيسينا واحد. هتكون هي بارتي الثانية، يعني البارتي الأخيرة في الشابيتر جوج. الوغ في البارتي الأولانية شفنا لا ستركتور دي كوموند إيوس، كيفاش معدلة لا ستركتور ديال لي كوموند ديال سيسكو. قلنا ان لا كوموند كتكون عندنا بحال هاد الشكل تقريبا. دونك عندنا شاو باغ اكزومبل شاو و اسباس، يعني لا كوموند اسباس، من بعد كنعملو لي مو كلي او لي زارغيومون ديال ديك لا كوموند. فوالا دابا غادي ندوزو عفاكم ونشوفو toujours le syntaxe des commandes IOS. Alors pour connaître les mots-clés et arguments requis pour une commande, consultez la section sur la syntaxe des commandes. Voilà. Alors غادي تمشي تشوف عافاك مثلا بغيتي تعرف واحد الكوموند كيفاش كتكتب. دونك غادي تمشي توقعش عليها باغ اكزومبل سور انترنت، او غادي تعمل الهيلب في ليوس، يعني في الروتور ولا في الروتور ولا في الانتربريتور دو كوموند دو روتور او دو سويتش. Donc, alors reportez-vous au tableau suivant pour connaître la syntaxe des commandes. Alors, la syntaxe اللي كتكون فيها لو gras، يعني هادو سون دي كونفونسيون. ملي كيكون عندنا لا كوموند فيها لو gras، يعني مكتوبة اون gras، هذيك كتسينيالي بانه سي لو مو كلي، يعني سي لا كوموند، يعني لا كوموند او مو كلي خصك تكتبها كما هي. فوالا كما هي، يعني ما تقدرش تبدل فيها، كتكتبها كما هي. الوغ عندنا ملي كيجي مور لي غرا كيجي موراها ليتاليك، يعني مور ليتالي، يعني كتكون كتابة اون ايتاليك. Ça veut dire le syntaxe en italique signale les arguments pour lesquels les valeurs doivent être saisies. يعني هذاك اللي كتكون مكتوبة en italique كتكون un argument او لا اوبسيون ديال ديك لا كوموند اللي مكتوبة en gras. بحال هنا باغ اكزومبل عندنا الشاو كتكون مكتوبة اون غرا، يعني باسكو سي لا كوموند، يعني ما تقدرش تبدل فيها، تعمل مثلا شاو افيك او، ولا تعمل تبدلها مثلا تعمل فيها وتعمل شاو تعمل افيشي باغ اكزومبل ولا شي حاجه بحال هكا. دونك كتكتب كما هي الشاو. من بعد اسباس كنعملو لي زارغيومون، هادو كيكونوا اون اكريتور ايطاليك. كتكون نورمالمون مثلا حنا عندنا اي بي، ça veut dire c'est un option على l'argument ديال هاد لا كوموند شاو، وموراها عندنا بروتوكول اوسي سي ان argument ديال لا كوموند شاو. عندنا لا كوموند اذا جبرنا فيها لي كروشي كتكون سي ان اليمون فاكولتاتيف، يعني تقدر تعملو تقدر ما تعملوش، يعني تقدر تستغنى عليه او لا تقدر، يعني نورمالمون تقدر يا اما تعملو يا اما ما تعملوش، عندك الاختيار. ملي كتكون واحد لي بارامتر اونتر لي زاكوناد كتكون كيكون هذاك لي بارامتر سي ان اليمون ريكي، ça veut dire خصو يتعمل، سي ان مو كلي او ارغيومون اللي خصو يتكتب. و ملي كيكون عندنا مثلا دونك غادي نجمعو ما بين هاد لي زاكولاد و لي كروشي مثلا بهاد الطريقه هادي. دونك هنا عندنا هادو كاملين سون فاكولتاتيف، يعني بما انهم اونتر لي زاكولاد. ولكن هنا ملي كنكتبو شي حاجه سافو دير عندنا هنا واحد الاختيار. ملي كتكون عندنا هاد العلامه هادي ديال لاباغ كتكون عندنا اختيار ما بين اكس و زد، يعني ما بين لي بارامتر اكس ايغريك و لي بارامتر زد. ولكن هذا سي ان شوا، هذا سي ان شوا. علاش؟ حيت هو اونتر اكولاد، اونتر نورمالمون لا اونتر كروشي، ماشي اكولاد، اونتر كروشي. Voilà, donc maintenant on a ping, donc c'est en gras, ping, ou hada c'est un en italique, donc c'est un argument au mot-clé de la commande ping. Voilà, donc
الوغ هنا باش تعمل الهيلب على واحد لا كوموند، يعني بغيتي تعمل الهيلب على واحد لا كوموند تشوفها كيفاش شنو هما لي زوبسيون ديالها وشنو كيفاش كتخدم. الوغ كتعمل كتكتب لا كوموند وكتكتب حداها بوان d'interrogation pour afficher l'aide contextuelle de la commande. Voilà. Voilà, donc là normalement إذا كتبتي la commande alors إذا كتبتي la commande ماشي صحيحة كيعطيك واحد le message ولا كيعطيك voilà كيعطيك il renvoie. Alors l'IOS renvoie généralement des informations telles que commande ambiguë ou la commande incorrecte ou la commande incomplète. Voilà. هنا لو توش تاكسي رابيد. الوغ انا لي كوموند عافاكم لي كوموند كتقدر تكتبهم كاملين، يعني داك اللي كنا كتكتبهم اون غرا ولا لي زوبسيون، يا اما كتكتبها لا كوموند كامله كما هي اولا كتعمل نورمالمون لي راكورسي. vous pouvez utiliser les raccourcis de la commande. مثلا نكتب لا كوموند كونفيغور، هذه هي لا كوموند كامله، ولكن نقدر ندخل فيها تاع كونفيغور ندخل غير conf. Ça veut dire هذه conf c'est la raccourci ديال هاد لا كوموند configure. Voilà. مثلا voilà. Alors هنا غادي نشوفوا عفاكم لي راكورسي ديال على لي توش تاكسي رابيد اي راكورسي كلافي. فوالا مثلا دونك نفتحوا عفاكم بعدا نفتحوا لي باكيت تاع خايسر باش نشوفوا هادشي او فور ا ميزور. دونك عندنا روتور هنايا، دونك غادي ندخلوا الوغ enable par exemple. Alors là je suis maintenant dans le mode privilégié, نكتب هنا configure، يعني اما كنكتب configure على هذا الشكل هذا ولا كنكتب غير conf. alors عندنا conf مثلا عندنا نكتب configure terminal. هنا كنكتب الا بغيت نكمل لا كوموند كنعمل غير تابيلاسيون هو كيكمل لي لا كوموند. مثلا كونفيغور تيرمينال اما كنكتبها كامله على هذا الشكل هذا ولا كنكتب غير كونف وكنعمل اسباس وكنعمل تي. سا في دير كونفيغور تيرمينال وكنعمل اونطري وكتخدم لي لا كوموند، يعني لا كوموند كتيكزيكوتا طبعا. هنا عندنا un contrôle A place le curseur au début de la ligne. Alors كيفاش هاد العملية هادي؟ عندنا مثلا بغيت نكتب بينغ اسباس باغ اكزومبل 192 باغ اكزومبل ولا 192. بغيت نرجع الكورسور au début de la ligne كنعمل كنترول A. alors كنترول A كيرجعني au début de la ligne. عندنا هنا contrôle E place le curseur à la fin de la ligne، يعني العكس ديال contrôle A. contrôle R affiche à nouveau une ligne. contrôle R affiche à nouveau une ligne. CTRL Z permet de passer du mode de configuration au mode d'exécution utilisateur. يعني فيما كنتي مثلا في مود في مود دو كونفيغوراسيون كتكون مثلا انت خدام في المود دو كونفيغوراسيون كتبغي ترجع لو مود ديكزيكسيون utilisateur، يعني لو مود utilisateur كتابي CTRL Z. Alors CTRL C pour quitter le mode de configuration ou annuler la commande actuelle. يعني باش تكيتي يعني لو مود دو كونفيغوراسيون. ملي كتكون في لو مود دو كونفيغوراسيون كتبغي تكيتي كتعمل كونترول سي، ولا كتانولي شي كوموند ديجا كتبتيها باغ اكزومبل كتانوليها كتعمل كونترول سي. اذا بغيتي تانتيرومبر ان بروسيسوس، يعني مثلا ديجا مثلا خدمتي باغ اكزومبل لا كوموند بينغ مثلا بينغ موان تي، يعني البينغ كونتينيو يعني سون اري. alors ملي كتبغي توقف داك لو بروسيسوس ديال بينغ
كتعمل كنترول بلس ماجيسكول بلس 6. فوالا دابا ندوزو عفاكم un travaux pratiques. On lui a dit le fait normalement. Alors le travaux pratique, ça sera comme le suivant. Alors on a un routeur, on a un PC. وغادي ندخلوا la configuration de le routeur via le console, via le câble console. Alors on connectera comme via un câble console ou ATA. Voilà, console. Alors normalement que ça fonctionne le câble console. Alors le câble console qui connaît la تشكيل هذا هذه la photo ديالو. دابا حنا en réalité عندنا un routeur وعندنا un PC وجبنا un câble console وكونيكتيناه مع le PC. Alors ملي كنكونيكتيو le câble console مع le PC يعني كيكون لو كابل كونسول عنده واحد نورمالمون اذا شفتوا لا فوتو ديال لو كابل كونسول عندنا هنا لو ار جي 45 من واحد اتجاه الار جي 45 ومن واحد اتجاه الدي بي 9. Alors إذا ما كانش عندي مثلا دي بي 9 كنعمل باغ اكزومبل un adaptateur. Voilà, donc on a un adaptateur de DB9 USB ou l'adaptateur DB9 RG45 باش كنحل المشكل ديالي اذا ما كانش عندي مثلا لو كونيكتور دي ما كانش عندي لو كونيكتور DB9 بي سي ديالي باغ اكزومبل. فوالا دونك دابا غادي ندوزو عفاكم نشوفو لا كونفيغوراسيون دو باز تيب بيريفيريك. الوغ اول حاجه غادي نشوفو عفاكم غادي ندخلو للبيسي ديالنا هو هذا وكنمشي لديسكتوب وكنمشي للتيرمينال. الوغ تيرمينال جو ليس هاد لا كونفيغوراسيون باغ ديفو جو تاب اوكي. الوغ اكسيت ديجا كنت فاتحه. الوغ Alors, exit. Alors, maintenant, je suis au mode utilisateur. D'accord, je suis au mode utilisateur. Alors, غادي نكونفيغوري دابا الهوست نيم ديال داك لو روتور. الهوست نيم ça veut dire le nom ديال لو روتور. الوغ دابا مثلا باغ اكزومبل في الريزو كيكون عندنا بزاف ديال لي روتور، شاك روتور خصو يكون عنده واحد السميه يعني معرف بواحد السميه. دونك الوغ كندخل لو مود دو كونفيغوراسيون. الوغ كونف تي بحال اللي قلت لكم قبيلاتي كنعمل لي راكورسي. الوغ كونف تي non là je suis dans le mode alors je dois mettre enable. Alors conf t alors conf t alors هنا كنعمل الهوست نيم يعني باش نعطي الاسم من هذا الروتر. دابا هو شنو سميتو روتر، هذه هي اللي كتطلع سميه باغ ديفو سميتو روتر. غنبدلو هذه السميه هذه نعطيلو الهوست نيم. Alors je tape tabulation ce qui me lit la commande. Alors le hostname aucun atteint normalement سمية اللي بغيت par exemple تمسير 101. voilà donc كما كتلاحظوا هنايا راه تبدل الاسم ديال الروتور رجع سميتو تمسير 101. Voilà, donc
طبعا ندوزو عفاكم نشوفوا الوغ قبل من اول حاجه خصنا نعملوا شوفوا مثلا في الريزو ديالنا خصنا نعملوا لا ليميتاسيون داكسي او بيريفيريك. شنو لا ليميتاسيون داكسي او بيريفيريك؟ يعني ما خصنيش نخلي بيريفيريك ديالي ريزو اكسيسيبل بار تو الموند. واول ايتاب كنعمل هي لا sécuriser les périphériques réseau pour limiter physiquement l'accès en les plaçant dans des armoires de répartition et des racks verrouillés. يعني مثلا هذا الروتر ديالي ما كنخليهش منزل فين ما كان في لا صال ولا في لونتربريز ديالي ولا في الدار ديالي. نورمالمون شنو كنعملو كنعملو في واحد لارموار وكنسد عليه باش ماشي اللي جاي يمشي ليلو يزولو ان كابل اولا يتفاهو يشعلو ولا شي حاجه. دونك ما خصنيش خصني ليميتي هاد العمليه هادي. فوالا l'étape الثانيه هي appliquer les mots de passe sécurisés car ils constituent la principale défense contre l'accès non autorisé au périphérique réseau. donc l'étape الاولانيه قلنا هي sécuriser périphérique ديالي physiquement. والإيتاب الثانية هي نعمل لي مو دو باس سيكوريزي باش تاكسيدي عندك الروتور ديالي ولا السويتش. يعني ما نخليهش سون مو دو باس. فوالا باش نعمل لي مو دو باس alors sécuriser l'accès au mode d'exécution privilégié en utilisant la commande de config global enable secrète mot de passe. Voilà, donc باش نسيكوريزي l'accès au mode d'exécution privilégié يعني باش ندوز دابا انا نورمالمون في لو مود مثلا كنكون في لو مود انا دابا في لو مود كونفيغوراسيون جلوبال. دونك غادي نعمل اكزيت الوغ دابا انا في لو مود يوتيليزاتور. الوغ باش ندوز انابل دونك هاد العمليه دابا انابل نورمالمون ملي كنعمل اونطري كيدخل لي لو مود بريفيليجي. انا هاد لو باساج هذا من المود يوتيليزاتور لو مود بريفيليجي خصني نعمل له المود دو باس. الوغ باش كنعمل له المود دو باس كندخل نكونف تي يعني مود كونفيغوراسيون جلوبال وكنعمل سكريت ولا كنعمل انابل باسورد وكنعمل الباسورد ديالي. مثلا غادي نعمل 1 2 3. طبعا لو مود دو باس خصها تكون كومبلكس هادي لا نقاش فيها. دونك انابل باسورد سكري كنعمل اكزيت وكنعمل كونف الوغ اكزيت. انا نعمل نورمالمون نعمل انابل الوغ باسورد كيطلبني هنا الباسورد دونك خصني ندخلو 1 2 3. فوالا ملي دخلت 1 2 3 عاد دخلت لو باسورد عاد دخل لو مود بريفيليجي. فوالا alors sécuriser l'accès au mode d'exécution utilisateur en configurant la console en ligne comme suit. دابا اول حاجه غادي نكونفيغوري دابا نورمالمون. الوغ كيما كتلاحظوا هنا الوغ دابا مثلا انا نعمل اكزيت باغ اكزومبل اكزيت. الوغ دابا باغ اكزومبل غادي نطفي انا هاد الوغ غادي نجي نعمل تيرمينال اوكي. الوغ كيما كتلاحظوا هنا ملي كنفتح بيسي اول مره في التيرمينال كيدخل نيشان لو مود utilisateur. alors انا هاد العمليه هادي il est plus sécurisé donc je dois configurer un mot de passe pour l'accès au mode d'exécution utilisateur. alors باش نعمل هاد العمليه هادي لي كوموند هما عندنا هنايا. alors عندنا كندخل لا لين كونسول 0 من بعد كنعمل باسورد وكنعطي لي باسورد ديالي ومن بعد كنعمل لوغين. دونك غادي نعملها معكم في هاد لو تي بي. الوغ انابل ديما هادشي كنعملو في لو مود كونف تي. الوغ 1 2 3 كونف
t. Alors هنا كنعمل line console alors line console 0 وكنعمل password وكنعطي لو باسورد ديالي مثلا غادي نعطيها سيسكو وهنا كنعمل لوغين هنا كنعمل اكزيت باش كنخرج من لو مود دو كونفيغوراسيون دي لاين. الوغ اذا لاحظنا دابا الوغ اكزيت الوغ دابا غادي تلاحظوا يطلب المو دو باس. فوالا دابا غير باش ندخل لو مود يوتيليزاتور كيطلب لي المو دو باس. دونك المو دو باس شحال هي سيسكو. فوالا سيسكو اونطري عاد كيدخل لي لو مود يوتيليزاتور. فوالا